يا الله يا معين. تعال. انا ما احكي، ما احكي عادي، سبني سبني على راحتك، سبني على راحتك، بس بعلي بن ابي طالب ساجعل لديكم امراض سرطان بالدم. يعني تفضل استاذ علاوي انت وياه، يعني تفضل، يعني تفضل. علي الحلال سكتني، اقسم بالله انه سكتني، يعني تفضل يا ستي، هذا سكتني على الاخر هذا. اخي يعطيك يعيك، ها مالي تاركك. يا زلمة على حظي. تعال تعال. خذ. يا اوف، شو ها؟ تعال يا عمري تعال. هاتولي الكلب ده، هون على مكتبي. يا عم يفكع عينه. والله ضربته يا زلمة. لك ليش يا برجي؟ ليش؟ ليش غضبان علي لهالدرجة يا زلمة؟ ليش؟ ال game ما اجيب اكون اكبر bot انا خلاص. يعني اذا هال game ما جبته خلاص بكون اكبر bot انا. يلا. بس ليش هيك كلهم بوتات يا زلمة؟ لك وين انا نزلت؟ وين انا؟ ولي ليك ليك الناس. يا رب على بركة الله، squad حضن. يا سلام. تعالوا. وين؟ لا درع لا خوذة ترى، ترى لا درع لا خوذة. بلعت شكلي انا، شكلي بلعت. ايش فيك تلحقني؟ علشان لونك الجذاب. ياي يا حقير يا شرير. لا ما في صوت، شكله في شي راح يصير. شم ريحة غدر انا. تعال. عندك سكر؟ في. رز؟ في. سمنة؟ في. اندومي وجبة البلا؟ في. حلاوة؟ في. مرتديلا وطني؟ في. منظفات من مجاميعه؟ في. ايه الحمد لله. يلا خلاص. تعال لك، تعال بس. ايه يا شمس، عندك شامبو؟ ايه؟ عندك شامبو؟ بتقولي ايه؟ عندك شامبو؟ تعملي بيه ايه؟ استحم. شو عم مسوي هون؟ كاين يعني قلت متت خلاص. كمبرلي. يا زلمة. مين هدول؟ هون. كلها كلي. تعال. عم شو بحب الكمبرة. ايه خلاص دوختني. هذا كلي، اوعك تقرب عليه. اوعك تقرب عليه. نعم الله يحفظك. حلو. دوك. يا عمي انت ما متت على ال UMP، متت على النارية، يعني سبحان الله. شوف يا عمي يا عمي حاصرت امي انت، كل هالدمج ما بتموت. انا وعدت حالي انه هذا ال game كان اخر game الي، يعني اذا ما اخذته خلاص انا معتزل ام اللعبة ترى. بدي اعتزل يعني خلاص، اعتزال تام يعني. شكله كان قلم عباسي. استنى ويا ستي جايكم، ها جايكم، مالي تعرفوا. تكبيرة حضرتكم يا ايه، تكبيرة حقلكم. لا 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 قولي هذول هو. يا بدكم هدول شوي شباب. ايش فيك صاير عصبي؟ ليه تسولف معاه؟ شنو يعني ما حد يساعد احد بالايام هذه؟ لا بسلامة عمرك ما حيساعد. دخلك انت تحشر نفسك دايم. This ends now, Megatron. أنا أم الاستكناء البارحة عين عيوني أنا من أنا ما لي علاقة بالموضوع، لا بياخذ موضوع بنت ولا بياخذ موضوع صبي، ما لي علاقة لا بالصبي ولا بالبنت. ما بتكون زلمة يزبش عليها. هي يا عم هي الأنبياء هي. شو يعني هلا شلتون؟ طيب. اولي لا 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 بشرفك لا لك لا ولي عينك عينك بحياة ستك لا يا عمي لا لا مشان الانبياء. مشان النبي لا. Autobots, maximize coordination. نشكرك كثيرا ونأكلك جزيلا وانا يعني لك جزيل الخير شكرا يا اخي، شكرا شكرا. Yes, sir. Yes, sir.